بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله، ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. الله ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. حتى إذا ما شاء الله. سبحان الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. ما شاء الله. سبحان الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. ما شاء الله. حتى إذا ما شاء الله. ما شاء الله. سبحان الله. سبحان الله. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. ما شاء الله. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. حتى
الله طبتم فادخلوها خالدين وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا سبحان الله ما شاء الله سبحان ما شاء الله ما شاء الله والله يحسن ما شاء الله سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين ما شاء الله وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا ما شاء الله حتى إذا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده ما شاء الله ما شاء الله وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده سبحانه ما شاء الله الله أكبر وترى الملائكة الله الله أحسن وترى الملائكة الله الله وترى الملائكة الله
وترى الملائكة الله الله سبحان الله سبحان الله أحسنت يا شيخ. وقضي بينهم بالحق الله وقضي بينهم بالحق الله وقيل الحمد لله رب العالمين حين تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول سبحان الله لا إله إلا هو إليه المصير ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم الله ما شاء الله الله إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. الله أكبر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت إذا الشمس كورت وإذا
بس الله أكبر. وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر. زندباد زندباد ما شاء الله. وإذا الصحف نشرت وإذا السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت. سبحان الله ما شاء الله. فلا أقسم بالخنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم. سبحان الله ما شاء الله. ذي قوة عند